رياض محرز خارج حسابات بيت كوفيتش لمواجهتي منتخبي غينيا وأوغندا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعيني الأعزاء. قبل ما نبدأ ما تنسوش تصلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، ويلا بينا نبدأ الفيديو. كشف مصدر مطلع لوين بأن قائد منتخب الجزائر ونجم نادي الأهلي السعودي رياض محرز بيت خارج حسابات المدير الفني لمنتخب الجزائر في معسكر الشهر المقبل ومواجهتي غينيا وأوغندا في تصفيات كأس العالم 2026 بسبب عدم إيداء نجم المان سيتي السابق أي رغبة في العودة إلى صفوف منتخب الجزائر، وعدم اتصاله بمدرب الجزائر لتحديد موقفه النهائي بعد أن كان طلب الإعفاء من معسكر الشهر مارس. ويواجه منتخب الجزائر منتخبي غينيا وأوغندا في الجولتين الثالثة والرابعة من تصفيات كأس العالم 2026 عن القارة السمراء، وتجرى المواجهة الأولى بالجزائر يوم 6 يونيو والثانية في العاصمة الأوغندية كمبالا. ويتطلع محاربو الصحراء لتعزيز مركزهم الريادي في مجموعة التصفيات السابعة في القارة الأفريقية، جامعين 6 نقاط في أول مباراتين. وأكد المصدر ذاته بأن رياض محرز لم يتخذ أي خطوة حيال تغيير موقفه بخصوص حمل قميص منتخب الجزائر مرة أخرى بعد أن كان طلب إعفائه من المعسكر الماضي في اتصال هاتفي مع المدرب السويسري فلاديمير بيكوفيتش بحجة رغبته في حسم مستقبله الدولي وتحديد موقفه بالاعتزال من عدمه بعد خيبة كان 2023 بكوت ديفوار، والتي عرضته لانتقادات إعلامية وجماهيرية غير مسبوقة طالت حتى عائلته. وأضاف نفس المصدر بأن بطل أفريقيا عام 2019 لم يلبي الشرط الذي وضعه له المدرب بيتكوفيتش بعد آخر حديث جمعهما قبل معسكر شهر مارس، والمتمثل في اتصاله للإعلان عن جاهزيته للعودة إلى صفوف منتخب الجزائر. شاركونا رأيكم في الكومنتات، والسلام عليكم.